يعني. واش راك يا صاحبي؟ ناس القل وناس قسنطينة، مرحبا بكم اخويا. طيب مليحة مليحة، هو ال GPS، هاي لك ال GPS، هاي هذيك ال GPS، وهو هذاك الموتور la 40. والله يا صاحبي الله عيطك لك التليفون تاعك طافي يا l'artiste رياض، لا تخافش يا رياض مهني. هذا l'équipage صحاب قسنطينة، شكون اللي كاين من الميلية؟ الله يبارك، مرحبا بك. souvenir خوتي وعباد تاع في السوق. صح الارهابي، صح ليزوم. السلام عليكم، صح خوتي، لاباس. رياض واش راك يا رياض؟ هذا صاحبي قسنطيني ماذا؟ وحنا ديمارينا من القل ومشينا من الشط، واللي يحب الشط يمشي من الشط.